وصفة روعة البنات، وصفة خطيرة لترطيب الشعر، لإصلاح الأطراف الهشة. كتعمل البنات على إصلاح الروابط اللي كيكونوا في الأطراف ديال الشعر، وبالتالي كتمنع لنا التكسر ديال الشعر، كتعطي واحد الترطيب، واحد التغذية عميقة. كتبدا تبان لكم النتيجة ابتداء من التجربة الأولى أو ابتداء من الاستعمال الأول، بمكونات كلها متوفرة في الدار. غزالة البنات، تبعوها. البنات اللي ما بقاش الشعر ديالهم يعني كيطوال بسبب التكسر، هذه البنات غتصلح لكم الاطراف ديال الشعر ديالكم، وبالتالي غيبدا يبان لكم الفرق. انا نخليكم البنات مع الوصفه، وكنتمنى تتبعوا لا فيديو حتى الاخر، لان كاينين نصائح بزاف بزاف البنات اللي كيعانيو من هذا المشكل ديال ان الشعر ديالهم كيوصل لواحد الحد معين ثم كيتوقف على النوم. الوغ البنات، وضروري لا روتين ديال الشعر باش يكون عندنا شعر اللي هو صحي، ماشي فقط اننا نهتم به قبل لا دوش، وانما خصنا نهتم به في وسط من لادوش ومن بعد لادوش. دونك البنات حاولوا تتبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، راه فريمون كله نصائح، وغنشارك معكم حتى هاد المنتجات وكل منتج والفائده ديالو الشعر وكيفاش كنعملوا على الشعر ديالي. يلا نخليكم مع لا فيديو. السلام عليكم بنات، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى الف خير وانتم كتشاهدوا لا فيديو ديال اليوم. معكم نهيله من لاشين يوتيوب بيوتي بينها. البنات اللي اول مره غادي يشوفوني، سميتي نهيله. لاشين ديالي متعلقه بكل ما هو تجميلي، حيل تجميليه، وصفات الشعر، وصفات البشره، تنسيقات ملابس، هادشي كله ان شاء الله غادي نديرو معكم. وواحد الحاجه بعدا، كنشكر كاع الناس وكاع البنات اللي فريمون ثقوا فيا وتابوناو عندي في لاشين ديالي، والحمد لله ما شاء الله يلاه 3 ديال السيمانات هادي وقولوا لي مبروك. وصلنا ل1000 مشترك، يعني حققنا 1000 مشترك، وحققنا الشرط الثاني اللي هو 4000 ساعه، اللي فريمون هو واحد الشرط اللي صعيب بزاف، ولكن بفضل الله وبفضل المساعده ديالكم الحمد لله حققناها في هذا الظرف الوجيز. وهذا الشيء الا كان كيدل على شي حاجه فكيدل بان الحمد لله الوصفات اللي كنعطي من نيتي ومن قلبي راه وصلوا لكم وعجبوكم. الوغ البنات، جيت اليوم نهضر لكم في واحد الموضوع اللي كيعانيو منه بزاف ديال البنات، وهو المشكل ديال التطويل. جلست هكا. دونك المشكل ديال تطويل الشعر، بزاف ديال البنات كيقولوا لي في الجروب فيسبوك نهيله الشعر ديالنا كيوصل هنايا اولا كيوصل هنايا وكيتحبس ما كيبقاش يطول. البنات راه ما كاينش شي شعر فوق الكره الارضيه ما تيطوالش، غير الطريقه باش كينمو هي اللي كتختلف من شخص لاخر على حسب لا جينيتيك ديالو، يعني على حسب الوراثه ديالو. كاينين يعني الاشخاص العاديين الشعر ديالهم كينمو بمعدل 1 سنتيمتر في الشهر، يعني في العام غتكون تزادت لك واحد 12 سنتيمتر في الشعر ديالك. وبالنسبه للناس اللي ما شاء الله عندهم يعني في الاصل ديالهم عندهم يعني في الجدود ديالهم الامهات ديالهم الخالات ديالهم عندهم الشعر طويل، فممكن يوصل حتى ل 3 ديال السنتيمتر في الشهر الواحد. دونك بالنسبه للبنات اللي كيقولوا لك الشعر ديالنا ما تيطوالش، هذه راه معلومه ما كايناش بتاتا. المشكل اللي كيكون عند هاد البنات هو المشكل ديال تكسر، كون كيبدا يتقصف كيبدا يتهرس. 1 سنتيمتر كتزاد لكم من الفوق، ديك 1 سنتيمتر اللي تزاد لكم تهرسات في النهايه ديال الشعر من التحت. الشعر كيتزاد من الفوق والشعر كيتهرس من التحت، كيتزاد من الفوق وكيتهرس من التحت، وبالتالي الشعر ديالكم كيبقى في نفس المستوى. وهذا المشكل عند من كيكون كيطرا بالنسبه للناس اللي كيصبغوا الشعر ديالهم، وبالنسبه للناس اللي عندهم مثلا الشعر جاف جدا ومجعد، ملي كيبداو يمشطوا بحال هكا كتبداو كتسمعوا ديك خش في الشعر، عرفوا بان فريمون الشعر كيتكسر. يعني البنات النصيحه ديالي ليكم باش ان طول الشعر ديالكم راه واخا ديروا زويت الجذور راه غيطول لكم من الفوق ولكن غيتهرس من التحت. يعني البنات الوصفه الفعاله ديال هذا المشكل هذا هو الترطيب، يعني نرطبوا الاطراف ديال الشعر. ملي غيرطبوا الاطراف ديال الشعر ما غيتهرسوش، وبالتالي الشعر غادي يتمم النمو ديالو كيف ما هو. هادشي علاش البنات اليوم جبت لكم واحد الوصفه مغذيه، واحد الوصفه فعاله اللي غنديرها انا نيت، يعني ملي غنسالي من الفيديو حتى انا غنديرها. هذه وصفه مغذيه كتعمل على الترطيب ديال الشعر، كتعمل على يعني كتغذي لنا الشعر ديالنا من الجذور الى الاطراف، كتعطي لنا واحد اللمعان في الشعر. غادي تجربوا بمجرد انكم تدوشوا وتنشفوا الشعر ديالكم غتلاحظوا بان الشعر ديالكم فيه ما شاء الله واحد اللمعه وفيه واحد الحيويه. والمكونات ديالو البنات ساهلين، عندنا 3 ديال المكونات، يلا تشوفوهم معايا. الو البنات، هادو هما المكونات ديال الوصفه ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا عندي جوج صفار ديال البيض، عندي هنايا الشوفان اولا كاين اللي كيقولوا الخرطال، وعندي ياغورت طبيعي. الو البنات، بالنسبه للطريقه ديال الوصفه كناخذوا
يعني كتاخدوا اما 4 المعالق اما 6 ديال المعالق على حسب الطول والكثافه ديال الشعر ديالكم ديال الشوفان. كنديروا بحال بينا نديروا به الحسوه، يعني كتاخدوه وكتخلطوه مع الماء وكتخليوه يطيب لمده ديال 10 ديال الدقائق، وكنحصل عليها البنات بحال هكا. شفتوا حتى كيولي لكم الشوفان بحال هكا، يعني كيولي لكم طايب. خليوه فيه شويه ديال الماء باش نطحنوا. صافي البنات، ومن بعد الطريقه غناخذوا المكونات بثلاثه وغنطحنوهم في المولينكس ورجع معكم. دونك هنا البنات في خلاط كهربائي كنوضع الزلافه ديال الشوفان اللي طيبت مع الماء، ثم كنضيف 2 صفار ديال البيض، من الاحسن يكون بيض بلدي، ثم كنضيف كاس كامل من الياغورت الطبيعي او ما يسمى بدانونسوس، وكنطحنوا كلشي في المولينكس لمده دقيقه حتى كنحصلوا على واحد الكريمه. الوغ البنات هنايا من بعد ما طحنت المكونات كامله في المولينكس، من بعد خديتهم وحطيتهم في واحد الكاسرونه وضفت لهم 2 المعالق ديال نشا الذره وخليته حتى عقد ليا ولا ليا بحال هذا الشكل. وممكن البنات تضيفوا اي نوع ديال الزيوت، انا كيعجبني زيت الكوكو، دونك زدت زيت جوز الهند، هو احسن زيت بالنسبه ليا، تيرطب الشعر وفريمون تيخلي حتى واحد الريحه زوينه بزاف في الشعر، وكيحيد لينا حتى ديك الريحه ديال البيض ما كتبقاش لينا. الو البنات الوصفه كنطبقوها من الجذور حتى الاطراف وكنخليوها لمده ديال ساعتين. انا بالنسبه ليا درتها البارح السبت وبت بها حتى الغد ليه عاد غسلت الشعر ديالي. غير تبعوها البنات واستمروا عليها، وديما الشعر ديالكم توجور يكون بيان ايدغاتي ورطيطب، ورطبوا ديما الاطراف ديال الشعر ديالكم، كونوا متيقنين بانكم تحصلوا على نتيجه روعه. الو بالنسبه للمنتجات اللي كنستخدمها للشعر ديالي، اول حاجه البنات كنت كنستخدم هو هذا لو شامبوان ديال إيل سيف ديال لا مارك لوريال، عامل بلي زويل اكستراوردينير. هذا البنات كيتميز كيف ما كتشوفوا بانه سون سولفات، فريمون البنات زوين بزاف. راه كتعرفوا بان السلفات هو اللي كيهرس لينا وتيخرج لينا على الشعر ديالنا، ولكن من بعد ما وليت كنستخدم الخلطه ديال الحنه بالعشوب وبالزيوت، راه شاركتها معكم في هذا في القناه. لقيتو لانه هو ما كيرغويش، راكم عارفين السلفات هو اللي كيرغوي لينا على الشعر، لقيتو بانه ما كيرغويش، وبالتالي وليت كنخرج كنلقى الشعر ديالي واخا كنغسلو حتى 4 ديال الغسلات كنلقى بانه ما تنقاش ليا مزيان، لان ديك الوصفه فريمون محتاجه يعني الواحد لو شامبو اللي يكون شويه قوي. هادشي علاش قطعته. اما البنات زوين بزاف، يعني البنات اللي ما كيديروش ماسكات هكا الشعر ديالهم يقدروا يستخدموه. ومن بعد هذا البنات هو اللي وليت خديت جديد من بعد ما تبعت الوصفه ديال الحنه، راه زوينه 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 البنات، حاولوا تتبعوها، كتقوي الشعر كطول الشعر زوينه بزاف. دونك هذا اللي خديت راه معروف ديال اولترادو. دونك هنايا كيف ما كتشوفوا فيه 400 ام ال، فيه 400 مليلتر، يعني لا كونتيتي كبيره، والبري ديالو داير غير 30 درهم. غتلقاوه في لي بارفيومري، في لي غراند سيرفاس، فين ما مشيتو غادي تلقاوه. زوين بزاف بالنسبه للبنات اللي عندهم شعر مجعد ولا البنات اللي كيصبغوا الشعر ديالهم بزاف بحالي. ثم البنات ديريكتومون من وراه كندير بديل الزيت ديال بونتين، هذا راه معروف 3 مينوت ميراكل. زوين البنات زوين بزاف، كنديروا على الشعر ديالي، ما كنديروش لي غاسين، جوست الاطراف، وكنخليه 3 ديال الدقائق وكنغسلو فريمون كيخلي الشعره اولا الزغبه هابطه. من بعد منه مباشره من بعدو كندير هاد لو ماسك هذا ديال لا ميم مارك ديال اولترادو. هذا حتى هو زوين، فيه زبده الكاريتي وفيه الافوكادو، معروفين بانهم فريمون كيقويو لينا الشعر وكيمنعوا التكسر وكيحافظوا على الترطيب ديال الشعر. ومن بعد ما كندوش وكنسالي كلشي لا روتين ديالي في لادوش بهاد، حاليا كنستخدم هاد لي 3 برودوي هادو. دونك الشامبوان ديال اولترادو، هذا بديل الزيت باردون ديميلور ديال بونتين، ولو ماسك ديال اولترادو. ديريكتومون كنخرج كنشف شعري شويه بالبوطه وكندير هذا حتى هو ديال لا مارك اولترادو، هذا كيتسمى بديل الزيت. يعني كنخرج كنديرو الشعر ديالي من الاطراف، ما كنديروش للجذور، وابري كنشف الشعر ديالي بالسشوار. راكم عارفين البرد دابا ضروري ما نشفوا الشعر ديالنا، كنشفوا على البارد. صافي البنات راه ما كتحتاجوا من بعد لا سيروم لا حتى شي حاجه. البنات كونوا متيقنين الا تبعتوا هاد لا روتين
اللي عطيتكم. دونك ديروا لو ماسك اللي وريت لكم ديال الشوفان وصفر ديال البيض ودانو مسوس وتخلطوا معاه اي زيت من الاختيار ديالكم. من بعد تغسلوه بهاد لي دو برودوي ولا اي شامبوان ولا اي شامبوان ولا ابري شامبوان كيوالمكم. وملي تخرجوا ديروا ضروري دهنوا شعركم بشي سيروم ولا بديل الزيت بحال هذا ديال الترادو. وكاين حتى ديال السيف. تنشفوا الشعر ديالكم على البارد وديروا الضفيره للشعر ديالكم. انا هذه كتجيني احسن حاجه هي انني ندير الضفيره للشعر ديالي. فريمون الضفيره كتزيد تقوي الروابط ديال الشعر وبالتالي كتمنع التكسر ديالو كتلاحظوا الطول ديال الشعر ديالكم. دونك هنا البنات غيكون سالا لا فيديو ديالنا. شكرا بزاف على المشاهده. البنات اللي غيشوفوني اول مره ما تنساوش تخليو لي اشتراك وجيم بوغ لا فيديو. سلامه.